بعد ما اريد صاحب عشرته يومين، تاجر مرحبا يصرف بضاعة، الما عنده قناعة بخوتي انا وياها بد ما اريد اغير له القناعة. بعد ما اريد صاحب عشرته يومين، تاجر مرحبا يصرف بضاعة، الما عنده قناعة بخوتي انا وياه ابد ما اريد اغير له القناعة. اعتزلت الناس من شفت الصدق مذبوح، وشفت الثعلب يدرس شجاعة، وشفت السبع صاير من خياله يخاف وعرين حماه تارست الضباعة، وشفت مركب صبرنا تصفعه الأمواج، وشفت النوخذة يكسر شراعة، وشفت الإمعة صاير كبير القوم، وحرام الحنطة مسؤول الزراعة، وشفت دمع اليتيم مصفح الخدين.